السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حياكم الله أعزائي المشاهدين مع برنامج دعاة على أبواب. السيستاني، الرجل الصامت السيستاني، صاحب النسب المجهول السيستاني، صاحب الفتاوى الضالة السيستاني، صاحب الفتاوى التي توحي بنشر الفاحشة بين الشيعة السيستاني، هذا الإرهابي الذي يأمر بقتل أهل السنة والجماعة وينسبون إليه قول السنة أنفسنا، ونحن نطالب بهذه الفتوى. أين نجدها أيها الشيعة؟ اليوم سنتكلم عن السيستاني، بل سنسير في سلسلة حول هذا السيستاني. وخير ما نبدأ به في هذه السلسلة أن نطلب نسب السيستاني. نحن لنا الحق. الشيعة وضعوا شرطين من أجل الاجتهاد: أن يكون الرجل مرجع. الشرط الأول طهارة المولد، يعني أن يكون منسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم. أيضا الشرط الثاني أن يكون مجتهد. الشرط الثاني الاجتهاد، يبقى طهارة المولد رقم واحد، اثنين الاجتهاد. احنا الآن بنطالب السيستاني. من هو السيستاني؟ منذ عقود وهو يعيش في العراق قابعا في سردابه، سرداب يحميه رجال الحوزة أو وكلائه من أصل إيراني. هذا الرجل من سيستان، أصل إيراني، جاء نازحا أو جاء من إيران من أجل أن يكون مرجع في العراق. إلا أنه كارثة، إلا أن هذا الرجل لا يتكلم، إلا أن هذا الرجل لا يوجد له نسب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وطبعا معظم الشيعة، معظم جل مراجع الرافضة لا يوجد لهم نسب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكن احنا الآن هنحكم على السيستاني بأمرين اثنين. أول حاجة عندهم طهارة المولد، زي ما احنا قلنا إن لابد أن يكون منسب للنبي صلى الله عليه وسلم. من غشنا فليس منا، وهذا أيضا موجود عند الشيعة. وفي حديث عند الشيعة بيقول: ملعون اللعنة، حسب قول النبي صلى الله عليه وسلم: ملعون الداخل بالنسب والخارج منه بلا سبب. ملعون الداخل بالنسب، يعني لو واحد ليس من نسب النبي صلى الله عليه وسلم في دين الشيعة وقال لا ده أنا منسب للنبي صلى الله عليه وسلم فهو ملعون. فالآن احنا هنحكم على السيستاني إما باللعن كما أثبتوا معصومين في كتبهم، وإما أيضا بأنه هو ليس ملعون وهو من نسب أو من نسب النبي صلى الله عليه وسلم ومن آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. الأول احنا هنشوف فيديو معانا. لسنا نحن فقط من نطالب بنسب السيستاني. المرجع اللي بيسموه سيد المحققين، مرجع اسمه الصرخي من العراق أيضا، أخرج شجرة نسبه وطالب، قال وين الموجودين الآن وهو بيتكلم عن السيستاني، كلام مبهم ولكن يقصد به السيستاني، يطالب أن يخرج شجرته أيضا. فلماذا السيستاني لم يخرج شجرة نسبه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ هيا بنشاهد الفيديو الأولاني للمرجع الصرخي وهو يطلب نسب السيستاني. هذا المسكين سيدكم يضع الشجرة هنا، المشجر هنا. من عنده مشجر من أولئك؟ وضعناه هنا حتى ندفع الشبهة عن أنفسنا. من عندهم مشجرهم؟ ونحن نتهم. أكبر الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. عفوا يأتي من بلاد السند والهند، لا يعرف، مجرد يدعي السيادة ويقول أنا سيد وانتهى الأمر. لا يوجد من يحكي، لا يوجد من يعترض، لا يوجد من يناقش، لا يوجد من يشير بإصبع، لا يوجد من يتنفس، لا يوجد من يأمر أو ينهى بأي كيفية كانت. الآن العناوين الرئيسة، أنا أتحداكم العناوين الرئيسة من يتصدى الآن، كل أهل النسب يتبرون من أن يعملوا له أي مشجر بما يملكون من مؤسسات وأموال ومليارات الدولارات. لم يستطع عدم أن يحرك أحد النسابة لكي يعمل له مشجرا. عيب وخزي وعار. ونحن نتهم بالسيادة. الحمد لله رب العالمين. المهم، ويقول هذا دليل لنا على مبنى بالنما: حوربنا كما حورب الروميين سلام الله عليه، وكما اتهم الصدر الأول وكما اتهم الصدر الثاني. هذا الصرخ كما أنتم ترون الآن يطالب، بيقول أهل النسب بيرفضوا بما يملك من الأموال. يملك السيستاني من الأموال ويملك السيستاني من الجاه الآن والسلطة في يديه من قبل أيضا.
أيام المالكي، وأيام المالكي ما كان يحكم العراق، ومن أيام ما دخل يعني ما دخلت أمريكا والغرب إلى العراق. وهنبين أيضا عملت السيستاني في حلقة مخصصة له. ولكن الآن الصرخي بيطالب، بيقول له فين نسبك؟ يعني أهل النسب اللي هم بيعملوا النسب دول الكذابين أيضا عند الشيعة رفضوا ان هم يعملوا للسيستاني نسب، لم يخرج. يعني عزيزي المشاهد، لك ان تتصور ان ما احد يعلم نسب السيستاني، ما احد يعني الى الان يعلم نسب السيستاني، حتى الشيخيه، حتى احمد بن الحسن اليماني اللي هم بيتهموه بان اسمه ابن قاطع في نسبه، اللي هو رسول المهدي كما يعتقدون، اللي يعني من اتباعه الكثير كما اتوا على شاشه صفا من قبل عبد العال سيما وغيره. هؤلاء طلبوا من السيستاني النسب، رفض السيستاني، ما استطاع ان يخرج نسبه. فنحن ما زلنا نطالبه. ايضا خرج علينا يعني رجل اتصل على مرتضى الكشميري. مرتضى الكشميري ده وكيل السيستاني، ومتزوج بنت السيستاني، يعني متزوج بنت السيستاني ووكيل السيستاني. وانا كنت اسمع امس على قناه اهل البيت لحسن اللياري يبكي ويولول ويقول لهم: ايها الوكلاء، انتوا اللي قربكم النسب والجاه، ليس الدين والخلق. اللي قربكم بقيتم وكلاء، ان انت متجوز بنت المرجع خلاص تبقى من وكلائه، ان انت قريب المرجع خلاص يخليك من وكلائه، لكن انتم ما عندكم دين ولا خلق. فالشاهد مرتضى الكشميري متزوج بنت السيستاني، ووكيل ليه في اوروبا اتصل عليه رجل وقال اريد نسب السيستاني. يعني المفروض ده يكون اكتر واحد عارف، وكيله ومتجوز بنته، يعني السيستاني حماه، وايضا لا يعرف نسب السيستاني. هيا بنا نستمع الى هذا الاتصال سويا. نعم. الو، السلام عليكم. الو، السلام عليكم. سلام. اي حبيبي، وكيل السيد السيستاني. تفضل. تفضل. السلام عليكم، شلونك شيخنا؟ شلون الصحة؟ الله يعزك، حياك الله يا حبيبي. سيد مرتضى وياي، مو سيدنا حبيبنا الغالي؟ تفضل تفضل. سيدنا مو بكل سؤال، الله يحفظك ويرعاك. تفضل. سيدنا اكو بالانترنت برنامج البالتوك قد اثير، قالوا لا يوجد نسب الى السيد علي السيستاني. هل يوجد لديه نسب؟ هل يوجد شجرة الى سيد علي السيستاني؟ نعم. وهذه اقوال حبيبي كثيره ما يعول عليها. اليوم الاعداء هواي داعي يتربصون الفرس بعلمائنا بجماعتنا، فما يعتنى بها الكلام هذا. نعم نعم ما سيدنا. يعتنى بها الكلام هذا. هذا هاي الاعداء تشكل فتحكي بهالكلام كثير، وتعرف هواي القنوات الفضائيه اليوم ماكو رقابه عليها ولا مواقع الانترنت عليها رقابه، وكل من يحكي كلب هوى حجرا يصبح. سماحة سيد، يعني اكو شجرة تعرفها؟ انت تعرف اكو شجرة لو ماكو؟ لا اكو شجرة، عندي شجرة ولا عندي. سيدنا حبيبي، مو هي بالرسالة العملية يقول على كل هذا الكلام ما في فائدة. سيدنا بالرسالة العملية يقول، بالرسالة العملية يقول لابد من طهارة المولد. ما في فائدة. عندك مسألة شرعية اسأل، تريد مش انه تقلد السيد لا يقلدهم، مهم هذا. يعني الان شجرة ما عندك شيخنا. وانا الان سيدنا العزيز انا ما في امارات، انا الان في خارج في اوروبا، ما اقدر اطول حديث هذا. لا بس سيدنا، بس سؤال واحد ان شاء الله، انت شجره ما عندك يعني السيد علي السيستاني؟ لا تشغل بالك يا حبيبي، لا تشغل بالك بهالاحاديث التافهه والاقوال اللي البطاليه. يعني شجره ماكو للسيد؟ يعني انا بس اريد اعرف اكو شجره لو ماكو شجره؟ ما ادري، اسال هذا، كنت اسال النجف، اسال النجف هناك، اسالهم هناك. يعني انت ما عندك، انت ما عندك. انا ما عندي، انا قبول النسب ما. جزاكم الله خير الجزاء سيدنا. يا مال. تسلم حبيبي، الله يطول عمرك.
أنا ما عندي، يعني آخر الكلام قال هل عندك شجرة للسيستاني، شجرة نسب السيستاني، لأن لابد كما بينا من الاجتهاد لابد من طهارة المولد. قال له لا ما عندي. أو في أول اتصال قال له لا دي أقوال لا يعول عليها ودول أعداء ولا يوجد رقابة على هذه الفضائيات وعلى الإنترنت ولا تسمع لهذا الكلام. طب الرسالة العلمية بتطلب طهارة المولد فين؟ ده يعني زوج بنته، يعني السيستاني حماه وما يعرفش نسب السيستاني. عزيزي المشاهد أنا عايزك تتذكر شكل هذا الرجل، عشان في الحلقات القادمة هنبين الراجل ده بيملك قد إيه من المليارات ومن خمس الشيعة من أموال الشيعة، ويملك قد إيه من العقارات في أوروبا هو وزوجته اللي هي بنت السيستاني. فتذكر هذا الشكل جيدا عشان هنحتاجه في الحلقات القادمة. فهذا الرجل أيضا مرتضى الكشميري لا يعرف نسب السيستاني ولا يعرف شجرة السيستاني، وكما قلنا الصرخ المرجع اللي بيسموه سيد المحققين من قبل المرجع العراقي قال أيضا إن أهل النسب رفضوا إن هم يعملوا نسب لهؤلاء. السيستاني جاي من سيستان، منين؟ من إيران، من أواخر إيران، وقال إن هو من آل بيت النبي. هو النبي يعني ذهب إلى هناك من أين؟ يعني يأتي من السند والهند كما بينا الخميني الهندي من قبل يقولون إن هو إيه من يعني من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. بس خرج علينا رجل سياسي شيعي، رجل شيعي سياسي بفكرة جميلة جدا، وعرف ليه السيستاني من آل البيت. يعني فيديو صراحة أنا مش عارف يعني أوصفه إزاي. تعالوا نشوف مع بعض الدليل على أن السيستاني من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. الجماهير اخي استاذ انت بتعرف العراق يا حبيبي شو ما اعرف اروح احنا ابناء العراق لا زايد علينا ارجوك. لا ما زايد عليك انا رحت لك جاوب. بتعرف العراق انت احنا ابناء العراق يدخل ايراني علينا. احنا اصلا العراقيين رجل السيستاني ايراني العراقيين السيستاني ايراني تقول لي انه ما يدخل عليك رسول الله هذا بس رسول الله حولته الى ايراني. ابن رسول الله هذا عمامته سوداء وهذا يرجع نسب الى موسى الكاظم. بس انتم ما تعرفون رسول الله. هاي المنطقه العربيه اللي سقطت اخلاقيا. ابن رسول الله دليله ايه؟ عمامته سودة. خلاص كده بقى، ما هو عند عوام الشيعة كده ولا حول ولا قوة الا بالله. يعني انا لو لبست ثياب الشيعة ولبست العمامة السوداء يتبركوا بيك. خلاص لبس كده، يعني والله لو واحد فعلا لبس الثياب الشيعة والعمامة السوداء وراحوا هناك زي احنا عرضنا في برامج من قبل على شاشة صفا من قبل، بيتبركوا بالمهاجر ويتمسحوا بيه. فلو واحد لبس العمامة السوداء وراح في أي ضريح من أضرحة الرافضة هيتبركوا بيه. فالدليل على الشاهد، الدليل على نسب السيستاني عند الشيعة إن عمامته سودة. ما هذا الكلام يا أيها الرافضة؟ ما هذا الكلام؟ ما زلنا نطالب نسب السيستاني، ولكن بفضل الله نحن نقول لمراجع الشيعة شباب الشيعة أصبح واعي بخلاف آبائهم وأجدادهم. الآن بقى في صفحات على الفيسبوك التواصل الاجتماعي وعلى تويتر بتطالب بزيارة المرجع آل السيستاني، دول شباب الشيعة، وبيطلبوا منه نشر شجرة انتسابه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. واشترطت هذه الدعوات أن الشجرة تكون يعني صادقة ومصدقة من قبل النسابين المعروفين في العراق وفي غيرها. وتأتي هذه الدعوات بعد نشر عدة مقالات وبعد ما سمعنا المراجع هؤلاء لا يعلمون. فبدأ الشباب الشيعي يقولوا طب فعلا في النسب السيستاني، لحد ما واحد اتصل بعلي القراني، ولكن لديك الحلقة أنا يعني كنت شاهدت هذا الفيديو أمس، بيقول له ايه هو نسب السيستاني؟ قال له ما استطاع القرآن ان ياتي به. قال هذا نسب معروف زي ما انتم سمعتوا كده مرتضى الكشميري. فطلبوا هؤلاء من السيستاني، وان لم ياتي السيستاني قالوا نروح للنجف ونطلب منه ونقف عند بيته، وان لم ياتي السيستاني بنسب له فيكون من الملعونين لانه انتسب للنبي في الحديث اللي بيناه، ويكون من الغشاشين لانه من غشنا فليس منا. وفي الختام نطالب، طبعا لا استطيع ان اطلب من السيستاني لانه صامت، نطالب جميع وكلاء السيستاني في كل مكان، ونطالب طلبة الحوزات وأصحاب العمائم السوداء والبيضاء، نطالبكم على شاشة صفا في سلسلة مناظرات بعنوان عدالة السيستاني. نطالبكم بالمناظرة الأولى في نسب السيستاني، فمن لها أيها الإمامية؟ اللهم اهدي عوام الشيعة وخذ بأيديهم إلى نور مذهب أهل السنة والجماعة. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.